فاش كنهضروا على شي تشخيص طبي غالبا كتكون عندنا واحد التوقعات ديال الدقة المتناهية بحال الهندسة تماما. نتخيلوا مثلا شي واحد تهرس ليه شي عظم في يدو كيمشي يدار راديو. تماما، وداك الراديو كيبين داك الخط الأبيض المتعرج بكل وضوح. نيشان في وسط العظم الكحل، الطبيب كيشير ليه بصباعه كيقول ببساطة ها هو المشكل، ها فين كاين الكسر. مسألة حاسمة واضحة وضوح الشمس. بالصح، يا إما العظم مهرس يا إما سليم، زعما مسألة نقية ثنائية وما فيهاش ديك المساحة للشك أو التأويل. وهادشي بطبيعة الحال كيعطينا واحد الراحة نفسية كبيرة. العقل البشري راكي عارفة كيبغي الأشياء تكون مرئية ملموسة وقابلة للتصنيف، خانات واضحة. تماما، ولكن بمجرد ما كنخرجوا من الجسد المادي وكندخلوا لعالم التطور العصبي والصدمات النفسية والبرمجة المجتمعية، داك الجهاز ديال الراديو كيولي بحال إلا خاسر. نيشان ما بقاش عندنا داك الخط الأبيض الواضح. كنلقاو ريوسنا كنشوفوا في واحد المشهد تشخيصي اللي نقدر نقولوا عليه ضبابي بزاف. هذا هو التعريف الدقيق ديال ما يمكن نسميوه المياه التشخيصية العاكئة. فاش كنهضروا على النفس البشرية والمعتقدات ديالنا، الأشياء ما كتبقاش عندها حدود واضحة. الضبابية كتولي هي القاعدة ماشي الاستثناء. وهذا الشيء كيدينا مباشرة لصلب الموضوع ديال هذه القراءة المعمقة ديالنا اليوم. غنغوصوا في كتاب الاتفاقيات الأربع أو The Four Agreements للكاتب دون ميغيل رويز. كتاب عميق بزاف. والمصادر اللي جمعنا واللي كتعتمد بشكل أساسي وحصري على التحليل الأكاديمي والعميق اللي قدمته قناة عزيز أعريش تيفي كتحاول تفكك واحد اللغز معقد اللي هو كيفاش الإنسان كيبرمج راسه على المعاناة بلا ما يحس نهائياً. تماماً، وكيفاش يمكن ليه يوصل للحرية الشخصية والسلام الداخلي من خلال 4 قواعد كيبانوا بساط ولكن العمق ديالهم مخيف وجايين من حكمة حضارة التولتيك المكسيكية القديمة. حكمة قديمة ولكن بقى صالحة ليومنا هذا. واخا أجي نفكو هادشي، شنا هي هاد حكمة التولتيك بعدا؟ حيت غالبا فاش كنسمعوا حضارة قديمة كيمشي بالنا مباشرة للأهرامات والطقوس الغريبة ياك. هاد الانطباع شائع بزاف، ولكن حضارة تولتيك اللي كانت في المكسيك القديمة ما كانتش مجرد شعب أو عرق أو شي إمبراطورية عسكرية. شنو كانوا إذن؟ في الحقيقة كانوا عبارة على مجتمع ديال العلماء والفنانين اللي تجمعوا وتفرغوا لواحد الهدف أساسي اللي هو استكشاف وحفظ المعرفة الروحية والنفسية. يعني ما كانوش كيعتمدوا على الخرافات؟ لا نهائياً، الفلسفة ديالهم مبنياش على الخرافة، بل كتركز على أن كل شيء في هذا الكون مترابط بشكل وثيق. وهنا المصدر ديالنا في قناة عزيز أرايش تيفي كيحيلنا على واحد القصة فلسفية شهيرة عندهم. شنو سميتها؟ سميتها المرآة الدخانية. المرآة الدخانية، العنوان بوحدو كيجر الانتباه. شنو القصة ديالها؟ القصة كتقول باللي واحد الشاب كان كيتأمل في واحد الكهف لمدة طويلة، وملي خرج في ليلة فيها قمر جديد شاف يديه وشاف السماء والنجوم. وشنو وقع عليه؟ وصل لواحد الإدراك عميق باللي هو مصنوع من النور. فهم باللي كل ما في الوجود، الشجر، الحجر، البشر، هو عبارة عن كائن حي واحد متصل. سبحان الله، زعما النور هو الأصل ديال كل شيء. نيشان، وإن المادة ما هي إلا مرآة كتعكس هذا النور الأساسي. بلاتي باش نبسطوا الفكرة، واش المعنى هو أن البشر كاملين عبارة عن نور كيعكس نور بحال شي قاعة عامرة بالمرايا؟ هادشي اللي كاين بالضبط، هذه هي النظرة المثالية. ولكن تولتيك كيقولوا بلي الإدراك البشري مع مرور الوقت وتراكم التجارب ديالنا خلق واحد الضباب بحال شي دخان؟ دخان كثيف بين هاد المرايا. هاد الدخان هو الأوهام، المعتقدات المسبقة والبرمجة المجتمعية اللي كتمنعنا نشوفوا حقيقتنا وحقيقة الآخرين. فهمتك، داكشي علاش الشاب سمى راسو المرآة الدخانية. تماما، سمى راسو المرآة الدخانية باش ديما يتذكر باللي هو كيشوف راسو في الآخرين، ولكن داك الدخان كيعمي البشر على رؤية هاد الحقيقة. واو، هذه صورة مجازية قوية بزاف. ولكن قبل ما نهضروا على كيفاش نقدروا نبدلوا هاد القواعد أو نمسحوا هذا الدخان باش ترجع المرآة صافية، خصنا نفهموا بعدا كيفاش تفرضت علينا هاد القواعد من النهار الأول. ضروري خصنا نرجعوا الأصل. كيفاش تكون هاد الدخان؟ زعما كيفاش تبرمجنا؟ هاد الشيء كينقلنا لواحد المفهوم مركزي كيشرحه الكاتب وكيفصل فيه المصدر ديالنا بدقة، وهو حلم الكوكب. حلم الكوكب؟
حلم الكوكب بكل بساطة هو القواعد، القوانين، الثقافات، المعتقدات وحتى الأديان اللي بناها المجتمع البشري عبر آلاف السنين. يعني داكشي اللي كنلقاوه واجد فاش كنتزادو. نيشان، ملي كيتولد أي طفل كيلقى هذا الحلم واجد ومفروض عليه، ما كيختاروش، والبالغين اللي حوليه كيبداو يوجهوا الانتباه ديالو باش يتعلم كيفاش يعيش داخل هذا الحلم. وهاد العملية شنو كيسميوها؟ التوليدات كيسميوها التدجين البشري. بلاتي حبس هنا. مصطلح التدجين كيبان قاصح ومستفز شوية. كيفاش قاصح؟ بحال إلا كنهضروا على ترويض الحيوانات في شي سيرك، واش هادشي ماشي هو اللي كنسميوه حنا في الأكاديمية ببساطة التنشئة الاجتماعية؟ يعني ضروري نعلموا الدري الصغير القواعد باش ما نعيشوش في غابة وكل شي يدير اللي بغا. هذا اعتراض في محله، ولكن التوليدات كيستعملوا كلمة تدجين قاصدينها، حيت التنشئة الاجتماعية كتعلمك كيفاش تعيش مع الناس، بينما التدجين كيبرمج لك قيمتك الذاتية. زيد وضح لي هاد النقطة. التدجين كيعتمد على نظام المكافأة والعقاب. ملي الطفل كيدير شي حاجة كترضيهم كياخد مكافأة، ابتسامة، عنق أو كلمة زوينة. وملي كيخالف القواعد كيتعاقب، كيتغوت عليه أو كيتسحب منه الحب والانتباه. النتيجة العصبية والنفسية هي أن الطفل كيولي خايف من العقاب، وخايف أكثر من أنه ما ياخدش ديك المكافأة العاطفية. إذن ما بقاش كيدير الحاجة حيت مقتنع بيها، بل كيولي كيتصرف غير باش يرضي الآخرين ويضمن القبول ديالهم. تماماً. وهذا الخوف المستمر كيخلق في العقل الباطن ديالو ما يسمى بكتاب القانون. كتاب القانون؟ بحال شي دستور داخلي؟ مرجعية صارمة فيها كاع داكشي اللي مسموح واللي ممنوع واللي تبرمجنا عليه بلا وعي من الصغر ديالنا. راك عارف، هاد الشي كيبان بحال كنشريو تليفون ذكي جديد وكنلقاو فيه نظام تشغيل وتطبيقات نازلين فيه من الديبار. بالصح، تشبيه ممتاز جدا. ما نقدروش نمسحوهم وكيفرضوا علينا كيفاش نستعملوا الجهاز، بل وكياكلوا لينا من الذاكرة والبطارية ديالو ديما. وكيتولد مع هذا النظام ديال التليفون أو كتاب القانون اللي قلنا جوج ديال البرامج خبيثة. شنو هما؟ القاضي الداخلي والضحية. القاضي الداخلي؟ القاضي الداخلي هو داك الصوت اللي كيراقب كل فكرة وكل فعل كيقوم به الإنسان وكيحاكمه بناء على داك كتاب القانون. إلى خالف القواعد القاضي كيصدر حكم قاسي بالذنب. يا لطيف، وهنا فين كيجي دور الضحية ياك؟ تماماً. الضحية هي داك الجزء الداخلي من الإنسان اللي كيتلقى هذا الحكم وكيحس بالعار والدونية والضعف. والخطير في الدينامية ككل هو أن الكائن البشري هو الكائن الوحيد في كوكب الأرض اللي كيخلص ثمن الغلط آلاف المرات. بلاتي، كيفاش آلاف المرات؟ الغلط كيوقع غير مرة واحدة. الحيوان مثلا إلا غلط كيتعاقب في ديك اللحظة وكيكمل حياته بلا ما يبقى يفكر في الموضوع. ما عندوش داك التأنيب المستمر. بصح الإنسان كيغلط كيتعاقب أو كيتحرج في ديك اللحظة، ولكن بسبب الذاكرة البشرية القوية ديالنا كل ما تفكر داك الغلط سواء بعد سيمانة أو 10 سنين القاضي الداخلي كيعاود يفتح الملف ويحاكمه. والضحية تتعاود تحس بنفس الألم والذنب. نيشان، كيولي الإنسان كيجلد راسه يوميا على خطأ قديم. هذا هو الاستنزاف الحقيقي للطاقة، وهذا هو الدخان اللي كيعمي المرآة. إذن السؤال اللي كيفرض راسه هو كيفاش يمكن للإنسان يدير إعادة ضبط المصنع لعقله ويمسح التطبيقات اللي كتستنزف الطاقة ديالو. الشيء اللي كيثير الاهتمام هنا هو أن الحل كيبدأ بالوعي. الوعي بالمشكل هو نصف الحل. بالصح، ملي الإنسان كيدرك باللي هاد كتاب القانون ماشي ديالو وأنه مجرد برمجة خارجية كيولي قادر يعوض هاد الاتفاقيات القديمة المدمرة باتفاقيات جديدة. وهنا كيجي الدور المحوري ديال الاتفاقيات الأربع اللي كيأسسها دون ميغيرويز، اللي المصدر ديالنا قناة عزيزة أرايش تيفي كيفصل فيها مزيان كأدوات عملية لإعادة برمجة العقل. وهنا فين كتولي القضية مشوقة بزاف، حيث أول خطوة لإعادة البرمجة خصها تبدأ من المدخلات والمخرجات الأساسية ديالنا اللي هي الكلمات. تماماً، داكشي اللي كنتواصلوا به مع العالم. الاتفاقية الأولى كتقول كن نزيها في كلماتك، وهذه فاش كنسمعوها كتبان بحال شي نصيحة ديال شي جدة، زعما حضي لسانك. واش المعنى بهاد السطحية؟ لا، المعنى أعمق بكثير. المصدر كيأكد على أن الكلمة مش مجرد صوت يخرج من الحنجرة أو حروف مكتوبة. شنو هي إذن؟ الكلمة هي قوة سحرية حقيقية، هي الأداة الوحيدة اللي عند الإنسان للخلق أو للدمار. زعما إما كنبنيو بها أو كنهدمو. نيشان،
إما كان استعملوها كسحر أبيض لنشر الخير والتشجيع، أو سحر أسود لتدمير ريوسنا والآخرين. النزاهة في الكلمة كتعني في جذورها اللغوية عدم استخدامها ضد الذات أولاً. ضد الذات. الكاتب كيقول باللي رفض الذات أو شتمها هو أكبر خطيئة يقدر يديرها الكائن البشري. ولكن صبر معايا هنا، واش نقدروا نعتبروا رفض الذات خطيئة دائما؟ كيفاش زعما؟ واش ماشي هذا النقد الذاتي هو ميكانيزم بيولوجي دفاعي؟ يعني إلا قست شي حاجة سخونة وتحرقت وقلت لراسي أنا مكلخ كيفاش درت هادي، هاد الكلمة كتخليني نعقل باش ما نعاودش نفس الغلط. واش طولتك كيقولوا لينا نتجاهلوا الأخطاء ديالنا وما ننتقدوش ريوسنا؟ سؤال ذكي بزاف. الفرق هو بين تقييم الفعل وتدمير الهوية. وضح لي هاد الفرق. ملي كتقول هاد التصرف كان غلط وخصني نحسنه، هذا تعلم. ولكن ملي كتقول أنا مكلخ أو أنا فاشل، أنت كتحكم على الهوية ديالك وكتلقي تعويلة ديال السحر الأسود على راسك. والقاضي الداخلي كيستغلها باش يخليك تعيش دور الضحية. تماماً. المصادر ديالنا أعطت واحد المثال قوي بزاف باش تشرح خطورة هذا السحر الأسود، خصوصاً على الآخرين. المثال ديال الأم والبنت. وي، الأم اللي رجعت من الخدمة عيانة مجهقة وعندها صداع الراس حاد. بنتها الصغيرة كانت فرحانة وكتغني بصوت عالي في الدار. هذا الموقف كيوقع في آلاف البيوت يومياً. صحيح، ولكن شوفي التأثير ديالو. الأم ما قدراتش تستحمل داك الصداع وغوطت عليها بعصبية وقالت لها صوتك خايب، سكتينا. وخا خرجت في لحظة غضب. هذا المثال كيوضح كيفاش الكلمة كتحول لتعويضة سحرية. البنت الصغيرة ما كانتش كتغني حيت صوتها خايب أو زوين، كانت كتغني حيت ببساطة فرحانة. ولكن ملي الأم اللي كتمثل السلطة المطلقة بالنسبة للطفل قالت لي هاديك الكلمة، البنت صدقاتها. بصح دارت اتفاقية جديدة مع راسها باللي صوتها مزعج وأنه كيأذي الناس اللي كتبغيهم. النتيجة؟ البنت حبست الغناء للأبد. وربما ولات كتحشم حتى تهضر قدام الناس باش ما تزعجهمش. كلمة واحدة تقالت في لحظة غضب عابرة برمجات حياة إنسان كاملة. هادشي كيخلع صراحة. شحال من مرة كنقولوا شي كلمات وحنا ما قاصدينهمش، وهادشي كينطابق بقوة على النميمة اللي ولات رياضة وطنية وعالمية، خصوصا في مواقع التواصل الاجتماعي. النميمة هي النسخة الاجتماعية الأخطر ديال السحر الأسود. المصدر كيشبه النميمة بفيروس كمبيوتر، بحال شي تروجان أو ميمز خبيثة. نيشان. الفيروس هو كود مكتوب بنفس لغة البرمجة ديال الكمبيوتر، ولكن الهدف ديالو تدميري خفي. ملي كينتشر كيخرب النظام وكيعطل العمليات. النميمة كدير نفس الشيء في التواصل البشري، كتزرع أفكار مسمومة في عقول الناس وكتخليهم يشوفوا الآخرين من خلال داك الدخان اللي هضرنا عليه في الأول بلا ما يكون عندهم حتى دليل ملموس. النزاهة في الكلمة كتحمي الإنسان من نشر أو استقبال هذه الفيروسات، وكتنقي الحوار الداخلي والخارجي. إذن شنو كيعني هادشي كامل عملياً؟ إلا كنت أنا متحكم في الكلمات ديالي وكنت نزيه فيها مزيان، ولكن كيفاش نتعامل مع الكلمات السامة ديال الآخرين؟ هذا هو التحدي. حيت العالم وخصوصاً السوشيال ميديا عامر بالناس اللي كيرميو هاد السحر الأسود. الجواب هنا كيجي في الاتفاقية الثانية، لا تأخذ أي شيء على محمل شخصي. تماماً. كيفاش نقدروا نبنيو هاد المناعة العاطفية ضد كلام الناس؟ الفكرة الجوهرية في هذه الاتفاقية هي فهم أن أي حاجة كيقولوها أو كيديروها الناس تجاهك ما عندها حتى علاقة بك نهائياً. كيفاش ما عندهاش علاقة بيا وهما كيهضروا معايا؟ هي انعكاس مباشر للواقع ديالهم، للبرمجة ديالهم وللحلم ديالهم. كل شخص هو مخرج وبطل في الفيلم ديالو الخاص اللي كيدور في دماغه. حنا بالنسبة لهم مجرد شخصيات ثانوية كيسقطوا عليها مشاعرهم. سهل نقولوا هادشي نظرياً، زعما ما تاخدش الأمور بشكل شخصي، ولكن أجي نكونوا واقعيين. وخا إلا كنت خدام في شي مشروع وسهرت عليه ليالي وجا المدير ديالي في العمل ومسح بيا الأرض وانتقد الخدمة ديالي بشكل قاسي والتقييم ديالو يقدر يطيرني من الخدمة كاع، موقف صعيب. كيفاش يمكن ليا كإنسان عندي مشاعر نفصل هادشي وما نعتبروش هجوم عليا شخصياً؟ واش نولي روبوت؟ هذا تحدي حقيقي ومفهوم. السر هنا كيكمن في عملية نزع العاطفة من الموقف، ماشي انعدام الإحساس. نزع العاطفة. ملي المدير كينتقدك بقسوة هو كيتكلم انطلاقا من المعايير ديالو، الضغوطات اللي عليه من الفوق والبرمجة ديالو ديال كيفاش خاص الشغل يكون. إلا خديتيها بشكل شخصي كإهانة لكرامتك غتحس بالتهديد وكيزيد يعقد المشكل. ولكن
إلا نزعتي العاطفة وسمعتي الانتقاد كمجرد معلومات، تقدر تشوف واش كاين شي جزء من الحقيقة المهنية اللي تقدر تستافد منه باش تحسن الخدمة. بالصح. وحتى إلا كان الانتقاد مجرد إهانة فارغة وظالمة، كتعرف باللي داك الشخص غير كيفرغ السموم اللي لداخل ديالو حيث هو براسو كيعاني. والمهم في هذه الاتفاقية واللي بزاف كينساوه هو أنها ما كتنطبقش غير على الإهانات، بل حتى على المدح ياك. تماماً. بلاتي كيفاش؟ يعني حتى إلا شي حد شكرني وقال لي أنا أحسن واحد في العالم، ما خصنيش ناخده بشكل شخصي؟ هذه صعيبة الإيغو ديالنا. متفهمك، ولكن إلا ربط الإنسان القيمة ديالو بالمدح ديال الآخرين وصدقوه كحقيقة مطلقة، غيولي عبد لآرائهم. نهار يمدحوه غيطير بالفرحة ويحس بالغرور، ونهار ينتقدوه غيطيح للأسفل ويحس بالانهيار. التحرر الحقيقي هو أن الواحد يعرف قيمته من الداخل وما يتسناش التأكيد من برا. عدم أخذ الأمور بشكل شخصي كيعطي الإنسان واحد المناعة قوية جدا، كتمكنه من المشي وسط جحيم من الكلمات السامة أو حتى المغرية بلا ما يتأثر الجوهر ديالو. نيشان. وهذا الشيء كيربطنا مباشرة بواحد الفخ خطير كيطيح فيه العقل ديالنا. شنو هو؟ أخذ الأمور بشكل شخصي غالباً كيبدا فاش كنبداو نتخيلوا نفترضوا شنو كيفكروا الناس فينا، وهذا الشيء كنقلنا الاتفاقية الثالثة: لا تضع افتراضات. العقل ديالنا كيلعب بينا لعبة خايبة في هذه النقطة، ياك؟ العقل البشري كيكره الفراغ والغموض. من ناحية التطورية، الإنسان البدائي كان خصو يعرف واش داك الصوت اللي تحرك في العشب وهو ريح ولا النمر باغي ياكلو. العقل مبرمج باش يلقى تفسير سريع باش يحميك. بصح اليوم ملي ما كنفهموش شي تصرف بحال شي واحد قرا الميساج في واتساب وما جاوبش، العقل ما كيقدرش يتحمل الفراغ. وبما أن المعطيات ناقصة حيت ما عرفناش واش مشغول ولا طاح ليه التليفون، العقل كيختار قصة، والأخطر من هذا الشيء كيآمن بها كأنها حقيقة مطلقة ويبني عليها ردود أفعال. وهنا فين كيخدم داكشي اللي كيتسمى الانحياز التأكيدي. تماماً. يعني كنفترض باللي داك الشخص كيتجاهلني حيت ما كيحملنيش، وكنولي نقلب غير على الأدلة اللي كتبت هذا الافتراض الوهمي، وكنتجاهل كاع المرات اللي كان فيهم مزيان معايا. وهذا الشيء كنشوفوه كيدمر العلاقات بشكل يومي. العلاقات العاطفية والزوجية هي أكبر ضحية للافتراضات. حديث ولا حرج. كاين داك الافتراض الكلاسيكي والمدمر: إلا كان كيبغيني بصح خاصو يعرف شنو بغيت بلا ما نهضر، خاصو يقرأ أفكاري. هذه افتراض كيخلي الواحد يتسنى تصرف معين، وملي ما كيوقعش كيحس بالإحباط الشديد، وكيبدا يلوم الطرف الآخر، واخا الطرف الآخر مسكين ما عنده حتى فكرة على شنو واقع في الدماغ ديال الشريك ديالو. الحل الوحيد والأمثل لمحاربة هذه الأوهام هو شجاعة التواصل الواضح وطرح الأسئلة. إلا ما فهمتيش شي حاجة سول، ما تفترضش. وإلا ربطنا هاد الشيء بالصورة الكبرى غنلقاو أن الافتراضات ماشي غير كتدمر العلاقات الفردية، بل هي أصل أغلب الحروب والصراعات البشرية على مر التاريخ. دولة تفترض نوايا سيئة في دولة أخرى، وسوء الفهم كي يكبر وكي يتطور لعداء حقيقي وكارثة. التخلص من عادة الافتراضات كي يخلي التواصل نقي مباشر وخالي من السموم العاطفية والدراما المجانية. واخا وصلنا دابا ل3 ديال القواعد قوية وعميقة، نكونوا مزاه في كلماتنا باش ما ننتشروش السحر الأسود، وما ناخدوش الأمور بشكل شخصي باش نحمي ريوسنا من سموم الآخرين، وما نحطوش افتراضات باش ما نخترعوش دراما من الفراغ. ولكن أجي نكونوا صريحين. تفضلي. بعض المرات كنفيق الصباح عيان، راسي كيضرني ومزاجي سيء. فهاد النهار أكيد غنغتاب شي حد وغناخد شي كلمة بشكل شخصي وغنفترض الأسوأ. واقعية هذه. واش هاد النظام كامل كينهار بمجرد ما كندوزو من نهار خايب؟ كيفاش نردوه عادات راسخة؟ هذا السؤال هو بالضبط على جات الاتفاقية الرابعة والأخيرة، اللي هي ابذل قصارى جهدك دائما. هاد الاتفاقية هي المحرك اللي كيخلي الاتفاقيات 3 الأولى تخدم وتستمر. الفكرة هي أنك دير أحسن ما عندك في كل لحظة، ولكن السر هنايا هو نفهموا أن أقصى الجهد ماشي حالة مثالية ثابتة، هو مؤشر كيتغير من نهار لنهار وحتى من ساعة لساعة. نيشان. يعني الجهد اللي غنقدر نديره وأنا مريض مضغوط وما نعش مزيان ماشي هو الجهد اللي غنديره وأنا في كامل طاقتي وصحتي وعايش نهار زوين. الهدف من هذه الاتفاقية ماشي هو الوصول للكمال المطلق أو المثالية اللي كتقهر الإنسان إذن. لا أبداً، الهدف هو أنك تخدم بجهد حقيقي داكشي اللي متوفر عندك في ديك اللحظة باش تمنع القاضي الداخلي من أنه يلقى فرصة يأنبك. إلا درتي أحسن ما عندك وخا النتيجة ما تكونش هي هذيك أو تفشل في شي اتفاقية من ال3 الأولين، القاضي الداخلي ما عندوش كيفاش يجلدك، حيت
تقول لراسك بصدق درت اللي عليا بجهد اليوم. المصدر في قناة عزيز أعرايش تيفي كيذكرنا هنا بواحد المثال زوين، شخصية فورست جامب من الفيلم الشهير. فورست جامب هذا مثال عبقري. فورست كان كيدير أحسن ما عنده في قاع داكشي اللي كيدير، سواء كان كيلعب البينج بونج أو كيجري أو كيخدم في باخنة ديال الصيد. كان كيغوص في العمل بكل تركيز واستمتاع في ديك اللحظة، بلا ما يبرزط راسه ويفكر في المكافأة أو النتيجة النهائية أو شنو غيقولوا الناس. وهذا هو السر ديال السلام الداخلي. ملي كتركز على العملية وكتدير أحسن ما عندك في الحاضر، كتولي كتستمتع بالحياة نفسها. العمل كيولي متعة. بصح، بينما ملي كتدير شي حاجة غير على قبل المكافأة المستقبلية أو خايف من النتيجة، العمل كيولي عبء ثقيل ومصدر للقلق. ولكن كاين واحد الفخ هنا اللي خصنا نردوا ليه البال، القيام بأكثر من الجهد اللازم، زعما الأوفر دوينغ والضغط على النفس باش نكونوا مثاليين، يقدر يحرق الطاقة ديال الإنسان ويوصلوا للاحتراق النفسي والجسدي، البيرن أوت. هذه نقطة مهمة بزاف. وفي نفس الوقت التكاسل والقيام بأقل من الجهد كيولد الشعور بالذنب والندم. كيفاش هاد الموازنة كتعتق الإنسان من جلد الذات؟ الموازنة الدقيقة كتجي من الوعي بالذات والاستماع للجسد. الإنسان خصو يسمع الجسد والعقله. كيفاش؟ إلا دفعتي راسك أكتر من القياس وحاولتي تطبق هاد القواعد بمثالية مرضية، غتدمر الشغف ديالك، غتستنزف طاقتك، وغتولي تكره داكشي اللي كدير. ولا تكاسلتي وما حاولتيش، غتفتح الباب عريض للقاضي الداخلي باش يدمرك باللوم. الموازنة هي أنك تعطي 100% ديال الطاقات اللي متوفرة عندك في ديك اللحظة بالذات، بلا ما تضغط على راسك باش تكون سوبرمان، وبلا ما ترخص لدرجة الندم. تماما. هادشي كله كيطرح سؤال مهم ومصيري: كيفاش نقدروا نكسروا هاد الاتفاقيات القديمة اللي تبرمجنا عليها بشكل نهائي ونوليو نعيشوا بهاد القواعد الجديدة بلا ما نرجعوا للوراء؟ سؤال في محله. تولستوي عندهم واحد المفهوم فلسفي عميق جدا باش يرسخوا هاد التحول، كيتسمى ملاك الموت. بلاتي حبس، ملاك الموت. هذا المفعول كيبان مرعب ومخيف شوية. واش حنا دخلنا في شي طقوس مظلمة هنا؟ هو يقدر يبان مرعب للقاضي الداخلي وللإيجو، ولكن في الحقيقة هو مفهوم محرر جدا للإنسان. كيفاش محرر؟ هذه نسخة قديمة من الفلسفة اللي كتعرف بميمنتو موري، أو تذكر أنك ستموت. الفكرة ماشي هي الرعب من الموت الجسدي، بل هي أننا نعيش كل نهار بحال إلا هو النهار الآخر في حياتنا. ملي الإنسان كيستوعب باللي النهاية تقدر تجي في أي لحظة، كيبدا يقتل داك الطفيلي ديال الخوف اللي ساكن في عقله. بصح، كيسول راسو بصدق: واش غنضيع هاد النهار اللي قدر يكون الأخير في النميمة؟ واش غنضيعو في الحزن حيت شي واحد انتقدني؟ هاد الوعي الحاد بالموت كيخلي الواحد يختار بوعي القواعد اللي بغى يعيش بيها اليوم، باش يخلق جنته الخاصة فوق الأرض، بلاصة ما يبقى عايش في جحيم برمجة المجتمع والأوهام. صراحة هاد العدسة كتصفي الرؤية بزاف، وهاد الشيء كيربطنا بشكل مباشر بالحياة اليومية ديالنا. تماما. الهدف من هاد القراءة المعمقة ماشي هو أننا نوليو رهبان مثاليين 100% وما نغلطوش أبدا. الهدف هو الوعي، الملاحظة والممارسة المستمرة. ملي كنغلطوا وناخدوا شي حاجة بشكل شخصي، أو كنفترضوا شي حاجة غلطة ونتعصبوا، ماشي نهاية العالم. كنرجعوا ببساطة نطبقوا الاتفاقية الرابعة، نديروا أحسن ما عندنا باش نكونوا واعيين في المرة الجاية. هاد القواعد البسيطة كتوفر طاقة نفسية هائلة، وكتحمي الإنسان من الإرهاق المعلوماتي والعاطفي اللي كنعانيو منه في هاد العصر السريع ديالنا. المعرفة النظرية بوحدها ما كافياش، التطبيق العملي اليومي هو اللي كيصنع التحول الحقيقي. تكرار هاد الاتفاقيات كل نهار وحنفشلو ونعاودو هو اللي كيعاود يبرمج العقل ويمسح داك الدخان تدريجيا. وهاد الشيء كيرجعنا للصورة المجازية الرائعة اللي بدينا بها، المرآة الدخانية، اللي هي أننا كاملين كنعكسوا بعضياتنا. إلا كان كل إنسان في هذا الوجود هو عبارة على مرآة دخانية كتعكس داكشي اللي لداخل ديالنا، وداك الدخان هو غير الأوهام والبرمجة والمخاوف ديالنا، فشنو هو الانعكاس اللي كنختاروا بوعي نخليوه في عيون وعقول الناس الغرباء اللي غنتقاطعوا معاهم غدا في الزنقة أو في الخدمة أو حتى في مواقع التواصل؟ واش غنختاروا نعكسوا الخوف، النميمة والبرمجة القديمة، أو غنختاروا نكونوا انعكاس صافي ديال الحرية والسلام الداخلي؟ سؤال كيستحق التأمل العميق وكيخلص جوهر هذه الرحلة كاملة نحو التحرر النفسي. بصح، خلوا هذا السؤال في بالكم وتأملوا فيه.
شكراً لكل من تبع هذه القراءة المعمقة، ونتمنى تكون وضحت لكم المياه التشخيصية العكرة ديال العقل البشري.